السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم محمد. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض وصفة حلوة جدا ومجربة وفعالة للسعال والكحة ومضادة للالتهابات، وهي عبارة إن شاء الله عن ورق تليو وورق جوافة وعسل أبيض والبان دكر. طبعا عارفين مع بعض. طبعا هنقول فوائد كل حاجة لوحدها الأول قبل ما نبدأ نعمل الوصفة مع بعض. ورق التليو طبعا ده فوائده رهيبة جدا، وهي للسعال وللكحة والتهابات الشعبية. ورق الجوافة برضه ده له فوائد كتيرة جدا، من أهم حاجة فيها يعني علاج فعال للسعال وطارد للبلغم والتهابات الحلق والتقليل من الحساسية لحالات الربو. واللبان الذكر معانا برضه للسعال جميل جدا والبلغم، هما كلهم بيتكلموا أهميتهم عن السعال والبلغم. طبعا زي ما قلنا هنجيب التلاتة دولت. أول حاجة التليو والجوافة والعسل. هنبدأ نحط معلقة عسل في الكوباية بتاعتنا، وبعدين نحط التليو بتاعنا اللي هو المعلقة، ونحط ورق الجوافة بتاعنا، نصب عليهم طبعا المية السخنة المغلية. طبعا بعد ما نعمل الخليط ده وقلبنا كويس، هنغطيه لغاية من 5 دقايق ل10 دقايق ونشربه هو دافي شوية. دي أول خطوة، يبقى كده أول حاجة عملناها انتهينا من المشروب بتاعنا الأولاني. دي أول حاجة عملناها. طبعا كده يبقى انتهينا من أول وصفة بتاعتنا، الوصفة الأولانية. هنبدأ بقى في الوصفة التانية. هنجيب كوباية برضو فاضية ونحط اللبان، معلقة من اللبان الدكر بتاعنا، ونصب عليه المياه السخنة المغلية. وطبعا برضو نفس القصة، هنغطي هنغطي العسل اللبان الدكر ونسيبه يبات للصبح، ونشرب منه مرة الصبح على الريق إن شاء الله، وبإذن الله يكون الشفاء من عند ربنا ويكون في نتيجة بإذن الله. طبعا المشروبات بتاعتنا، طبعا الحوامل الرضع الحاجات دي ما ينفعش ياخدوها، واللبان المر ده برضو ما ينفعش نفرط في التناول بتاعه لأن كتره غلط. ونشوفكم إن شاء الله في الحلقة الجاية، ولو عجبكم الفيديو لايك وشير واشترك في القناة عشان كل جديد يوصلك إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.